القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابة أجمعين. أيها الإخوة المشاهدون الكرام، الله أمرنا أن نكون دعاة إلى الله وإلى رسول الله. من أعجب القصص التي مرت بي في الدعوة إلى الله أن كنت جالسا في مجمع من الدعاة إلى الله، فقص علينا شيخ من باكستان وأخبرنا قصة عجيبة. قال: خرجنا في الدعوة إلى الله إلى بلدة اسمها بيرو في جنوب أمريكا الجنوبية. قال: ولأنه لا يوجد مسلمين في حد علمنا، كنا نبحث أسماء إسلامية في تسجيل التلفونات ونحو ذلك. قال: وجعلنا خيمة حطينا فيها أغراضنا وجلسنا فيها، ثم أخذنا عنوان لواحد باسمه المسلم فقط، فطرقنا الباب فإذا شاب يفتح الباب، فقلنا له: أنت فلان؟ قال: لا، هذا أبي، أما أنا فلست بالاسم الذي تذكرونه. قال: فعانقناه وقلنا له: أنت أخونا في الله ومسلم ونبحث عن المسلمين لنزورهم. فقال لي: أبي كان مسلم لكن أنا لست بمسلم، أبي كان مسلما أما أنا فلست مسلم. قال: فحزنا لذلك، ثم قلنا له: ما رأيك لو تذهب معنا إلى خيمتنا وتنظر إلى تقاليدنا وأمورنا وأكلنا قال: فرحب بالفكرة وجاء عندنا وجلس وأكل وشرب واستأنس، ثم قال له شيبة كبير السن كلاما عجيبا. قال له: يا ابني، أين أبوك؟ قال: أبي مات قبل 6 شهور. قال: أبوك كان مسلم؟ قال: نعم. وأنت؟ قال: أنا نصراني. قال له: أنا أسألك سؤالا، أتعرف الأسد؟ قال: نعم. قال: ابن الأسد يكون كلبا؟ قال: لا يمكن. قال: تعرف الكلب؟ قال: طبعا. قال: ابن الكلب يكون قطا؟ قال: لا يمكن. تعرف القط؟ قال: نعم. هل ابنها يكون فارا؟ قال: لا يمكن. ثم استرسل معه كلاما نحو ذلك، ثم قال له: طيب، السؤال، ابن المسلم يكون نصراني؟ فالولد نفسه قال: لا، لا يمكن. قال: معناها إذن أنت مسلم؟ قال: لكن أبي ما علمني الإسلام. لكن على القاعدة ابن الأسد لازم يكون أسد، ابن الكلب لازم يكون كلب، فلا بد أن يكون ابن المسلم أيضا مسلما. قال له: إذن أنت مسلم؟ قال: أنا ما أعرف. قال: لا، المعرفة علينا، نحن نعرفك بالإسلام. المهم شرحوا له الإسلام وأسلم الولد. يقول لنا الشيخ بنفسه: رجع إلى البيت وعنده إخوة وأخوات، ذهب إلى أمه النصرانية،
قال لها يا أمي أنا أسألك سؤال، الأسد يكون ابنه كلب؟ قالت لا. والكلب ابنه يكونه قط؟ قالت لا. قالت طيب ابن المسلم يكون نصراني؟ قالت على القاعدة مفروض لا يكون. قال إذن أنا مسلم أسلمت مع جماعة جاءوني وزاروني وإخواني وأخواتي لا بد أن يكونوا مسلمين. قالت نعم كلامك صحيح، اذهب بهم جميعا فليسلموا. قال فأتى بكل إخوانه وأخواته إلى الخيمة عندنا وأسلموا جميعا، ثم رجعوا إلى بيتهم. ثم استمر أياما كان يأتي عندنا، قال أنتم الله هداني، ولكن أنتم استدللتم باسم أبي، يوجد من أبناء عمومتنا ممن جاءوا إلى هذه البلاد قد غيروا الأسماء. قالوا أنت الدليل. قال فكانوا يذهبون بي إلى بيوت مختلفة وقصتنا كلها ابن الأسد أيكون كلبا، وابن الكلب أيكون قطا، وعلى هذا فقس. ووجد منهم جماعة كثيرون أسلموا. العجيب يقول في آخر القصة أن الولد بعد أن أسلم وتوثق من الإسلام وصار داعيا هم بأمر أمه كيف تكون، فجاء إلى أمه وقال لها يا أمي أنا أريدك أن تسلمي. قالت لا يا ابني، القاعدة تقتضي أن ابن المسلم يكون أنا بنت النصراني، أبويا كان نصراني، ولكن ما زال بها حتى أسلمت هي أيضا. ثم كان العجاب أنه عمل لنا غداء فأتينا إلى بيته، ثم لما انتهينا أخرج لنا ورقة. والله إخوتي الكرام هذا الكلام هو الذي حدث. يحكي لنا ذاك الشيخ الباكستاني قال لما أخرج لنا هذه الورقة قال اقرأوا، أنا لا أعرف أبويا ترك لنا هذه الورقة، فإذ بها نسب هذا الولد، نسبه أبوه وجده وأجداده وأجداده. ثم قال ذاك الشيخ الباكستاني أو تدرون إلى آخر اسم من أسماء أجداده التي توصلنا إليه؟ آخر اسم من أسماء أجداده من هو؟ سكتنا وسكت، ولكن هذا الشيخ الباكستاني بكى عند هذه السكتة، وكان لابسا وما زلت أتذكر كان لابس نظارات، والله إنه خلع النظارة مسح الدموع من عينيه ثم لبسها مرة أخرى، ثم قال يا إخواني آخر اسم من أسماء جد هذا الفتى كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. ثم وجه إلينا الكلام وقال أولاد عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وأبو بكر الصديق ساروا في النهاية إلى هذا كله بسبب تقصيرنا في الدعوة إلى الله. نهاية القصة كانت عجبا، أن كثيرا من هؤلاء المنطقة جاءوا يقول بعد ذلك إلى الباكستان وتعلموا الدين ورجعوا بعد 10 سنين. لما ذهبت جماعة أخرى وجدت في مكان الخيمة مسجدا لهم ومدرسة يتعلمون فيه الدين. كذلك يهدي الله من يشاء. ربما طالت هذه القصة ولكن فيها من العجب والحكمة ما قد سمعتم. أسأل الله أن يوفقني وإياكم ويهديني وإياكم إلى سبيل الرشاد، وأن يجعلني وإياكم من عباد الله الصالحين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.